الخوت كاملين مزيانين. ما نقدرش نوريكم اخوتي الفوقي على حسب الماتشات حطيتهم اليوم بالليل الدراري باش يلعبوهم في الصباح، حيت الماتشات بيلعبوهم في الصباح وتحطوا اليوم بالليل هادوك. المهم ال score exact اللي لعبنا اخوتي 3-1 والنابولي ال score تا هو. وبصحة الدراري اخوتي اللي كيتشقوا فيا، وان شاء الله غدا عاوتاني كاينه score، كاينه ماتشات مضمونين fixe مليار في المية. بالنسبة اخوتي les matchs، هما ماتش التانيين، هما ما نقدرش نزيد نوريكم بزاف. الأوضة ديال 9 ما نقدرش نزيد نوريكم، هادي هي الورقة اللي حطيت ليها فيديو، وغادي نحط لكم الماتشات اللي لعبنا هادو، عقلوا عليهم مزيان. هما les matchs اخوتي. هيا يقول لي دير la Photoshop، هيا انا جمع راسك، جمع شتي راسك يا كاين الحق. هادو هما قلت لك الأوضة ديال 9 ها هي. هادي ورقة خاطر ولاد القحاب. هادي ما انا ما بغيتش نسب بهذا، ولكن انا سبيت في شي قرود اللي طاحوا كيقولوا هذا نصاب، هذا هذا هذا، داكشي علاش جاوبتهم بهاد الطريقة هادي. اما راه ولاد الناس راه باين، ولاد الناس راه قلب على القلب. انا نحط لكم تما في ال groupe ديالكم باش تشوفوه، ولاد الناس راه القلب على القلب. بالنسبة les matchs خوتي اللي وريناكم هادو، بالنسبة السكورات هيا لعبة ب500 كتعطيك 1,007,000 درهم. وبصحة الدراري اللي كيتيقوا فيا. خلينا دابا من السكورات، دابا ندخلو les matchs اللي كاين غدا. كاين الماتش ديال مدريد اخوتي، مدريد ما غاداش تخسر غدا. الماتش ديال مدريد اخوتي واخا تشوفوه مع فياريال، فياريال راه niveau د فياريال ماشي هو ديال مدريد، ومدريد كتلعب على الصدارة، ومدريد ما غاداش تضيع هاد الماتش، وهاد الماتش هذا هو اللي رجع لمدريد الصدارة ديالها. واخيرا الشتا هربت بزاف، غادا هربة. المهم هاد الماتش هذا uno يقدر يكون في ال uno في ال mi-temps الاولى، ولكن نتوما باش ما تقولوش خويا خسرتينا شي حاجة، لعبوها uno finale. مدريد ما تخسرش غدا، مدريد ما غاداش تخسر غدا. خيرونا اخوتي راها غادا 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 هربة بزاف. وكاينه عاوتاني ماتش واحد اخر اللي انا تايق فيه بزاف، هو ديال الميلان. واخا الميلان لعبت بزاف و عطات بزاف نهار الشامبيونز ليغ، ولكن الميلان حتى هي راه باغا ترجع للصدارة. وكل واحد يلعب بعقلو اخوتي، ما تلعبوش لعب مخرب. باش نهار السبت ان شاء الله نهار الاثنين نحط لكم الماتشات اللي تربحوا كاملين بكم، وكل شيء يربح نهار الاثنين. وبالنسبة للورقه ديال ال VIP راه تحطت بالليل من الدراري باش يلعبوها الصباح، وكاينه ورقة ديال العشية اللي تحط هي وال score ديالها. غدا يقدر يكون ال score مع 4 د العشية يتحط. الماتشات ديال بلجيكا، بروش مع هاد جيني، الماتش هذا اشهرت الماتش تلعبوا اخوتي البي بجوج بهم يباكيو على بعضياتهم. الماتش قاصح ديال اندرلخت، اندرلخت مع هاد انفوراس ولا هادو لاعبين الصدارة. الماتش هذا لعبوا X ميت اخوتي، X في الشوط الاول. انا مخلص 91، مخلص مزيان. عطيناكم واحد الماتش ديال بني ملال راه تعادلوا اخوتي. جديد اخوتي لعب مع اولمبيك تشيرا. الماتش هذا ال uno ديال جديدة، جديدة ما غاديش تخسر، جديدة الصدارة. المهم جديدة الماتش ما غاديش تخسر، ولكن باش نفاجئكم واحد الحاجة زوينة، ال plus مخلصة 2.50. انا ما كنصحكمش تلعبوها، ولكن اللي بغى يلعبها يلعبها مزيانة، 2.50 مخلصة، ولكن جديدة راه ما غاديش تخسر غدا. واخا التشيرة راه فرقة واعرة اخوتي، وراه كتماركيو، ومشي زعما اول مرة التشيرة نعرف اللعب ديالها. فرقة التشيرة راه شوف اغلبية في اليوتيوب كنهضر عليها بزاف، هي فرقة كتماركي اخوتي. ولا بعدو من المغاربة اخوتي كاع، من المغاربة ما معاهم لعب، حيدو من حداهم كاع. سبارتا روتردام مع توينتي. خليني يا خويا، خلينا نمشيو على الطاليان، الطاليان فيها اللعب. اودينيزي وساسولو، هاد الماتش تلعبوه لبي بجوج بهم باكي ولا بعضياتهم، وراه كاين اللعب غدا ان شاء الله بزاف. بولونيا وروما، روما مخلصة ب3 دراهم، مفاجأة هادي. غيكون شي اكس وصافي، لكن الماتش هذا احسن ما يتلعبوش بنادم، 3 دراهم بزاف. اخر ماتش ديال روما، حيت روما الماتش اللي فات مشاو لا جوج بالحمراء، مشى لا لوكاكو، مشى لا ما مشاو لا جوج، في جوج لعابه مزيانين مشاو لا بالحمراء، وديبالا عندهم قصح، داكشي علاش ما عطيناهم الاوضة ديالهم 3. اخوتي الانتر ما غاداش تخسر حتى هي غدا، انتر هي المايسترو ديالهم، انتر ما غاداش تخسر غدا، لعبة مع لاتزيو، انتر ما غاداش تخسر غدا، اللي خاف مني يلعبها plus match كامل، même انتر دوس ما غاداش تخسر. نبي فراقي بجوج ماركي ولا بعضياتهم، ودوس فينا ديال كروتون، كروتون. يلا اخوتي ما تنساوش اخوتي.